راح اسال العالم شنو احلى شيء بيك. يلا جاي، شلونك يا حبيب؟ هلا حبيبي يا عمرو. شنو احلى شيء بيك؟ كل شي بيه. يعني كل شي. يا اختار لي شيء، شغله واحدة حلوة بيك. حلوة. ايه. ايش معن بس عيون حلوين. عم خشمك كم حلو، وجهك كله حلو. لا خشمي بعد قلبك. خشمي كبير، راح اسوي عليه تجميل. لا والله حلو، لا تسوي له، والله يخرب وجهك هذا. والله راح اسوي له عجيب تجميل، وجهي هذا كله تجميل. عاشين يا حبيبي. حبيبي مين؟ شنو احلى شيء بيك؟ شنو؟ احلى شيء بيك شنو؟ احلى شيء بيه؟ اي. مثل ايش؟ يعني انت قل لي شنو احلى شيء بيك؟ اكثر شيء تحبه بنفسك شنو؟ كوجه، كش اسمه، مو ك كوجه؟ ايه. شعري. يعني كخلقه. ها عشتي، شكرا لك. حبيبي. شنو احلى شيء بيك؟ انا؟ ايه. عيوني. بعد. وانت شو شوف؟ وانت شو شوف؟ انت شوف لونك الحلو. يا بعد يا قلبي. بعد روحي، تسلم. شلونك يا حبيبي؟ حبيبي عمرو. شنو احلى شيء بيك؟ شواربي. وبعد.